عسلامة، وجيتكم فيديو جديد وبعد غياب طويل غبت عليكم على القناة. اما كما تعرفوا صيف، واني رجعت لكم بالفيديو هذايا. كما قلت لكم صيف والدنيا سخونة، الحقيقة الواحد ما يتشجعش باش يصور حتى شيء. كما تعرفوا نهار كامل تبدا سخنة كل بدن فاشل، وماذا بينا كان نقعدوا في تحت ال climatiseur ولا تحت المروحة ولا هذا كونش نحبوا في الايامات السخنة اللي تعدت علينا. والحمد لله ربي يرحمنا يا ربي برحمته. والعشيه كي تعشي العشية هكا وكل شيء، هي لما حل العشية راهي تبدا من 6 وماشي، معناها ما قبل 6 سما قايله. كتعشي العشاء الواحد يولي ويخرج يقلق وكل شيء. هكا علاش بصراحة ماهوش جو نتاع تصوير، هكا علاش غبت عليكم. اما هالايامات قلت على السلامة ما نعطيهمش هكا لمحه صغيرة على هكا نبارتاجي معاهم اياماتي كيفاش نعديهم فيها السخنة وكل شيء. كما تعرفوا خروج وكل، قلت ميسالش حتى خرجت خليني نصورهم مفيد ما نغيبش عليهم ويزي ما غبت. لهنا بديت لكم بالعشويه. العشويه حضرت فيها شوية غله كما نعرفوا بعدك السخنة نتاع نهار كامل. في العشية طريف دلاع يكون بارد من الفرشيدير ما نحكي لكمش، الواحد يتبرد بيه معناها، وكل بعدك القيلوله وكل يتبرد بطريف دلاع. هاك العشية نودكم وما نشهيكم. ومع الدلاع زدت طريفة بطيخ قصيتهم كيما هكا تشوفوا فيهم، وباش نهز الطبيق ونمشي نقعد في الوسطية نكملوا نحطوا انا والصغار، فهمتوا؟ كان انا والصغار في الدار. ايوا كعيبة هندي، نسيت ما قلت لكم زاد الهندي هو اللي هو سلطان الغلة. الحقيقة هذه اول مرة باش نشريه عام السنة الهندي، خاطر déjà هو موخر باش طلعوا كل شيء. هذه اول مرة في صيف السنة نشري الهندي. قشرتهم هكا الكعيبات وبردتهم ومن بعد خرجتهم في العشية، والطبيق متاعي حضر كما قلت لكم. باش نهز الطبق متاعي هذا اللي حضرت فيه الغلة وباش نمشي نقعد. en même temps راني ركبت عشايا على بكري خاطر عندي programme تاع خرجه في السهريه. ان شاء الله باش نخرجكم معايا. قلت هي خلي عشايا فرد مرة خليه يطيب، وفي نفس الوقت انا نمشي نقعد نتبرد شوية بعد طريف الغلة، ومن بعد باش نرجع بيكم توا للسهريه. ما بارتاجيتش معكم عشايا، ما باش نرجع بيكم للسهريه ان شاء الله. وتوا شدينا ثنية ماشينا لسيدي منصور، افتتاح مهرجان سيدي منصور. فما سهرية مزيانة وتحفونة التخميرة التونسية وإلا السلمية وإلا كل واحد ولا حضر كل واحد كيفاش يسميها. بصراحة سهرية مزيانة تهبل، تعدات سهرية على محلاها. اليوم الافتتاح قلنا علاش لا خلينا نمشيو نحضروا الافتتاح. هو الافتتاح déjà بدا من 6 متاع العشية، فما برنامج كبير صار معناها وكل شيء. هذه توكا هذه سيدي منصور واللولي اللي في صفاقس يعرفوها البلاصة هذه. وتويكا ماشيين وين باش تصير الحفلة، فهمتوا؟ في ال partie هذه الحفلة وين استاد. بصراحة تعدات سهرية روعة ما شاء الله، فيها الجو في بالحق. هي اسمها تخميرة تونسية الفرقة، معناها اسم فرقة تخميرة تونسية، اما بالحق تخميرة تونسية راهو اللي سهرية. بصراحة نحكي باللي نحكي تعديت طيارة تهبل. لهنا وصلنا، تي نلقاهم مازال ما بديتش الحفلة، قعدنا شوية ومن بعد بدت الحفلة. باش نخليكم تو على الأجواء وعلى صورت لكم شوية الأجواء على طبيعتها باش نسرع شوية أنا في الفيديو، خاطر كما تعرفوا حقوق الطبع والنشر، باش نسرع شوية في الفيديو باش على الأقل ما يطالبونيش بالحقوق. خليكم توا على في الفيديو على طبيعته وتتفرجوا، ان شاء الله تستمتعوا بالفيديو معايا. Thank you. الشيخ مولانا، باسم جميع الفقراء، باسم جميع الفقراء أتاكم مولاكم الله في لولا فضل الله لمزيز، جيلكم جيلكم فاصل حماكم، لولا فضل الله لمزيز، لولا فضل الله لمزيز، لولا فضل الله لمزيز، لولا فضل الله لمزيز، لولا فضل الله لمزيز. الأحرار والأذكار الله يبارك يا ويا حلي عقدتها صحيها من رقدتها خلي على ولدها متشوق يا مبروك، للعيشة مبروطة، للعيشة مبروطة، للعيشة مربوطة، للعيشة مربوطة، للعيشة مربوطة، للعيشة مربوطة، للعيشة مربوطة. يا سيدي سيادي يا صلاح صلاح لبلادي، وعليك النادي باسم الله، وعليك النادي باسم الله. يا سيدي سيادي يا صلاح صلاح بلادي، وعليك النادي باسم الله، وعليك النادي باسم الله. الله يا الله لا اله الا الله، سيدي بن عيسى يا الله والعمل على الله، سيدي بن عيسى يا الله والعمل على الله. الله يا الله لا اله الا الله، سيدي بن عيسى يا الله والعمل على الله، سيدي بن عيسى يا الله. صلي بالنية على روح زكية، صلي بالنية على روح زكية، خير برية المصطفى نبي، خير برية. بعد السهرية هذيك من غدوة رجعت بكم السهرية من غدوة وعشوية من غدوة. هذا اللي هنا نطيب في العشاء متاعي. طيبت كسكسي بالعلوش يبالي ايه كسكسي، خاطر عنده ايامات الفيديو هذا الحقيقة نسيت باش طيبت الكسكسي. المفيد طيبت كسكسي بالعلوش وطيبت وعملت طاجين، وعلى اساس هكا باش نتعشاو في الدار. هذايا شنو هو الخلوط نتاع الطاجين اللي عملت فيه. نقول لكم علاش قلت على اساس باش نتعشاو في الدار. حصيلو باش نقول لكم شنو هما المكونات. طاجين سريع خف لف في لحظة يحضر. قليت البطاطا، عملت شوية هكا تختوخ نتاع دجاج معدنوس شوية جبن وكهو، فوحت بشوية كركم وشوية فلفل اكحل وملح. وحطيت العظم وحطيت معاه، زدت زكيته شوية بشوية حليب. الحليب راهو كنت تعملوا معاه الوسط نتاع الخبز البابه يزيد ينفج الطاجين، والا عملوا حتى حليب هكاكا باش تزكيو مع العظم، فهمتوا؟ باش يزيد في quantité العظم. لهنا الكسكسي رميت له قرين فلفل وباش نطفي عليه ومن بعد باش نسقيه. لهنا حطيت العظم في الطاجين، ماني قلت لكم يد في كل يد في يد خو كيفاش يقولوا فيها. حطيت الطاجين تو كنخلط فيه، زدتوا لهنا شوية حليب كما قلت لكم، وباش نحطوه ونخلطوه ونحطوه في الطبق ونحطوه في ال four. هذايا طاجين سريع تونسي ساهل ماهل، معناها ما يشدش برشا وقت، ما فماش ما اسرع منه، ما فيش برشا مكونات وما يستحقش برشا وقت باش تقعد تحضر فيه، لا crème fraîche ولا حتى شيء، ويجي في la fin بنين. لهنا حطيته في طبق على شكل فورمه، ولا فما شكون يقول صلايه، كل واحد واش يسميه، احنا نقولوا لها فورمه. حطيت في الفورمة هذه مش متاع الغاز، في متاع ال four، حطيتها في ال four. ولهنا طاب الطاجين كما تشوفوا فيه، ولهنا حضر الكسكسي سقيته وزينته من الفوق بقرينين فلفل مقليين ومرسو الطاجين، وحطيت الاساس سيء تويك انا حطيت العشاء باش نتعشاو في سي حضرت باش نحط على الطاولة. من بعد ما استولهمش وقت العشاء قالك لا اي نهزوه ونمشيو للبحر، وليت وحضرت معاه شوية غله وباش نمشيو للبحر. عملت لكم كيما كل عرس، واخر العرس العشاء كسكسي بالطاجين وطحام العلوش. حسيلو هكاك حسيت لي الفيديو انا المنتج فيه، وحسيت لي الفيديو اللي انا مشيت سهرية عرس، وفي اخر السهريه تعشينا. حسيلو اوكي جبته لكم الاحساس هذا اللي لكم انتوما. لهنا مشينا ساير البحر، حطينا العشاء نتاعنا وبدينا نتعشاو. جا كسكسي بنين يهبل ما نحكي لكمش. كسكسي اش تعرفوا، كسكسي بالعلوش ومع الطاجين، عاد حاسين نوتكم ومن شاهيكم. كملنا عشانا وتعشينا وحطينا الغلة متاعنا وسهرنا سهريتنا المزيانه والحلوه على الشط. ما قلت لكمش وين مشيت، مشينا للمشروع. احنا déjà اقرب بلاصة بحذانا المشروع، معناها نجم نمشي على ساقيه ولا نجم حتى على الكرهبه ولا على موتور، مفيد اقرب بحر لينا نجمو نسهروا فيه ونعشيو فيه هو المشروع. كهو هذا ما الغلة شنو هزيتها، زيت دلاع وبطيخ وعنب وعوينه حسيل ولوز، هذاك باش نقصروا به السهريه كيما القلوب، لوز اخضر نقشروا وناكلوا. وهذوما اجواء البحر. ها؟ ان شاء الله عجبكم الفيديو متاع اليوم. انا حسيت الفيديو متاع اليوم في شكل اعتبار عرس وعشاء كسكسي باللحم وطاجين وخرجه للبحر، حسيلو شكشوكه الفيديو الكل. اوكا ما عنديش اعراس وكل شيء، عملت الجو وحدي. خليكم في امان الله و bye.